هلا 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 هلا، ما شاء الله تبارك الله. حياكم الله وبياكم في مرتفعات تبوك. يا هلا ومسهلا، يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. شردوا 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 شردوا، قامت تنزل الثلج بكثافة. شوفوا الشباب كيف غدت ملابسهم، ما شاء الله تبارك الله. هذا فريق ملتقى الإبداع في مرتفعات تبوك. اليوم مجتمعين الشباب لتغطية الثلوج، ويقولون حياكم الله وبياكم، ويسعد لي صباحكم بالصحة والعافية. عضو ملتقى فريق الإبداع أبو محمد الحجوري يحييكم من مرتفعات الظهر في غرب تبوك. ابو دويل، ايوه دقيقة. يا هلا هلا هلا. يا الله يجعل ايامكم كلها ايام وناس ان شاء الله. يا الله يا هلا يا هلا يا هلا. هلا بكم يا هلا. خلاص ما عاد الجوال يقدر يتحمل بعد كذا.